سماحة الشيخ السلام عليكم. وعليكم السلام يا بنتي، تفضلي شو في عندك يا بنتي؟ والله سماحة الشيخ وانا اصلي صارت معي حالة. تفضلي، شو الحالة اللي صارت؟ وانا بصلاة العصر يا شيخ بالركوع طلع صوت. صوت شو يا بنتي؟ يعني وبس اقول لك طلع صوت طن. يعني ضربتي؟ نعم يا سيدي. ضربتي كويس بحالة الركوع. نعم يا سيدي. كويس. فيك تصفي لي يا اختي مدى قوة الضرطة شلون كانت؟ والله أنا بستحي أقولها يا شيخ، أنت قولها. أيوة، يعني مثلا كانت قوة الضرطة هيك؟ لا أقوى أقوى يا شيخ. أقوى، يعني كانت مثل هيك؟ كمان أقوى يا شيخ. كمان أقوى، يعني مثلا كانت قوة الضرطة هيك؟ يعني أقوى؟ أقوى شوي. نعم. يعني مثلا كانت هيك؟ بعد أقوى شوي يا سيدي. أقوى شوي. كويس، يعني مثلا كانت قوة الضرطة هيك؟ أقوى شوي سيدي. كمان أقوى شوي. نعم. أيوة، يعني بنقدر نقول كانت قوة الضرطة هيك؟ نعم يا سيدي. نعم يا سيدي. كانت هيك. نعم يا شيخ. يا أختي بهالحالة أنت ما ضربتي، أنت بهالحالة خريتي. شكرا. خريتي خراء مبرحا، والله يعطيك العافية. شكرا يا سيدي. أهلا وسهلا يا بنتي، 100 وردة. الله يعطيك العافية.